شحال من حلم مات، ماشي حيت صعيب، ولكن حيت صاحبو بقى غير كيتسنى في الوقت المناسب. مرحبا بكم في قناة كلمة لقلبك. في حياتنا كاملين كاينين بزاف ديال الحوايج اللي بغينا نديروها. واحد باغي يقرا، والاخر باغي يدير مشروع، واحد باغي يحيد عادات خايبة، والاخر باغي يبدا حياة جديدة. ولكن كاين مشكل واحد مشترك بيناتنا كاملين: كنبغيو التغيير ولكن كنخافو من البداية. حنا ما كنخافوش غير من الفشل، بالعكس، مرات كنخافو حتى ننجحو، حيت النجاح كيتطلب المسؤولية، الصبر والخدمة، وكيتطلب نخرجوا من منطقة الراحة ديالنا. بزاف ديال المرات كنقولوا مازال ما جا الوقت، مازال ما واجدينش، نبدا من نهار الاثنين، نبدا من الشهر الجاي، نبدا من العام الجاي، وكيبقى الواحد غير يأجل ويأجل ويأجل حتى كيدوز الوقت وكيبقى في نفس البلاصة. المشكل ماشي حيت ما قادرينش، وماشي حيت ما عندناش القدرة، المشكل هو كنتسناو نكونوا واجدين 100%، وما عمر حتى شي واحد ما غيكون واجد 100%. اي واحد ناجح دابا كان في شي نهار ما عارف والو، كيغلط، كيخاف وكيطيح، ولكن كان كيعاود يوقف من جديد. الفرق بين الناس ماشي في الذكاء وماشي في الحظ، الفرق الحقيقي هو كاين اللي بدا وكاين اللي بقى غير كيفكر. الا بغيتي تبدل حياتك ما خاصكش دير خطوة كبيرة، خاصك غير دير اول خطوة. قرا صفحة واحدة في اليوم، دير 10 دقائق ديال الرياضة، تعلم كلمة جديدة، كتب فكرة مشروعك، قرب من الله سبحانه وتعالى أكثر، بدل عادة وحدة خايبة فيك. التغيير ما كيوقعش في نهار، ولكن كيوقع في قرار اللي كيكون هو قرار البداية. وخاصنا نفكروا في واحد الحاجة مهمة، هي أنه البداية ديما كتكون صعيبة، ولكن من بعد كتولي عادة، ومن بعد العادة كتولي حياة، ومن بعد هذيك الحياة كتبدل المستقبل ديالنا كامل. وفي الأخير ماشي ضروري نكونوا أقوياء باش نبداو، ولكن ضروري نبداو باش نوليو أقوياء. واخا تكون البداية صغيرة، واخا نغلطو، واخا نبداو بطيئين، المهم هو ما نبقاوش واقفين. وهكذا غادي نكملوا مع بعض رحلتنا باش نخليو قلوبنا حية، والكلمة ديالنا توصل للقلب قبل ما توصل للأذن. وما تنساوش تدعموني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل تجديد. ديروا لايك للفيديو باش يوصل لأكبر عدد من الناس، وكتبوا لي في التعليقات الرأي ديالكم في هذا الموضوع. ونتلاقاو في فيديو جديد نهار الثلاث إن شاء الله بإذن الله تعالى. يلا تهلاو لي فراسكم، وفي رعاية الله تعالى وحفظه.